السلام عليكم. تعالوا مع بعض نعمل من كيلو دقيق واحد حوالي كيلو وربع من الرقاق البلدي الفلاحي اللي على اصوله بمنتهى الجودة والنظافة. شايفين الجمال؟ اعتقد ان مفيش كده في المحلات. بيبقى مفيش احلى من كده، مفيش احلى من اللي تعمله ايديكي. تعالوا مع بعض نشوف طريقتنا سهلة وبسيطة جدا. هنستخدم كيلو واحد بس من الدقيق متعدد الاستخدامات من اي محل او من اي سوبر ماركت قريب منك وخلاص. دخلته كويس جدا، مكونات بسيطة جدا. يعني هو كيلو دقيق وشوية المية ورشة بسيطة من الملح او معلقة صغيرة من الملح، بس دي كل المكونات. تمام. بدأت اضيف رشة الملح كده على الدقيق وقلبتهم كويس جدا مع بعض بحيث ان يتوزع كويس الملح على الدقيق. وبدأت اضيف المية تدريجي، مية من الحنفية. لا استخدمنا مية دافية ولا سخنة ولا لبن ولا زيت ولا سمنة، هو شوية دقيق ورشة ملح وشوية المية، وعجننا كويس جدا بحيث ان اثر الدقيق يختفي تماما من العجينة. وبدأت اخدها كده على الكاونتر او الترابيزة او الطبلية اللي انا بعمل عليها، وهبدأ ان انا امشيها كده يمين وشمال بحيث اني انشط الجلوتين شوية اللي موجود في الدقيق. تمام كده، تمام. خلاص بعد ما عجنتها كويس ولميتها، هبدأ احطها في طبق واغطيها يعني حوالي 10 دقايق. تمام تمام. مسحة بسيطة كده من الزيت بفرشة هحطها على الصينية. وبعد كده ابدأ ان انا اقطع العجينة بتاعتي او الكيلو دي اللي انا عجنته، هقطعه. طلع معايا 16 قطعة بالظبط. تمام تمام. عندي فوطة مبلولة ومعصورة كويس جدا، غطيت العجين بتاعي علشان وشه ما ينشفش. وبعد 10 دقايق بالظبط بدأت اخد كل كورة من العجين وبدأت افردها على رشة بسيطة من الدقيق من فوق ومن تحت شوية. والكيلو الدقيق اللي موجود معايا خد حوالي 100 جرام تقريبا من الدقيق اللي انا فردت عليه. يعني الموضوع بسيط خالص ومش مكلف جدا. كيلو و100 جرام من الدقيق عملوا لي ما شاء الله كيلو وربع من الرقاق الفلاحي الجميل زي الفل، زي ما انتوا شفتوه كده بمنتهى الجودة والنظافة. بدأت بقى اخد كل كورة كده وافردها واحدة واحدة بنشابة او باي فرادة موجودة عندك، واركن اللي انا عملته كده على جنب. انا ما غطيتش هنا العجين عشان اقول لكم قد ايه ان الموضوع ما خدش وقت خالص. يعني لو كان خد وقت كنت هتلاقي العجينة دي نشفت وشققت وبقى شكلها وحش خالص. طبعا تقدري تغطيها. خطوات سهلة وبسيطة، هو طبعا له هيبة لو انت ما عملتوش، لكن مع الممارسة والتكرار الموضوع بيبقى سهل وبسيط جدا جدا، وبيبقى يعني سلس خالص. تمام. ركنت كده على جنب وانا مشغله الفرن بتاعي. انا الفرن بتاعي فرن بسيط خالص، فرن خبز. شغلت الشوايات على نار عاليه، والشعله اللي تحت نار هاديه جدا جدا، يعني نار شمعه بسيطه خالص. بعد ما خلصت الكميه الموجوده معايا هبدا ان انا اسوي. لو وصلتم لحد هنا من الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب او اشتراك لو اول مره تشوفوا القناه بتاعتنا. تمام. خلصت بقى كل الكمية كده وبدأت اخد بقى على النشابة العجين بتاعي، وبدأت ان انا اسويه واحدة واحدة. انا بس بعمل معاكم كم واحدة كده عشان الموضوع يبقى بالنسبة لكم واضح يعني. شايفين سهل قد ايه؟ ما شاء الله زي الفل. لو واحدة كده ما كانتش مستديرة، ابدأوا افردوها بالراحة كده بايديكم. بدأت اخد كده على النشابة الاول رقاقية كده، وطبعا وبدأت ان انا افردها بالراحة كده وبشويش في الفرن بتاعنا. تمام. لحد ما بيتشمع من تحت، وبعد كده بقلبها على الناحية التانية وبلففها. طبعا النار العالية ما شاء الله بتخلي الرقاق زي الفل. لو بستخدم فرن البوتاجاز العادي اللي موجود بتاعنا، ببدأ ان انا اشغل الشواية على نار عالية وبرفع الصاجة لفوق، ما بياخدش برضو ثواني وبيبقى مستوي زي الفل.
عملنا من كيلو دقيق واحد عملنا حوالي كيلو وربع من الرقاق بمنتهى الجودة والنظافة والتوفير. هو ده وقته ان احنا لازم نعمل كل حاجة في بيوتنا ونحاول ان احنا ندبر ونمشي امورنا بالمتاح. شايفين ما شاء الله حاجة زي الفل. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، ونشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.